عليكم متابعيني الكرام، رجعت لكم فيديو جديد هو طريقة عمل المربى التفاح. بما انه هسه الصيف يعني موجود هذا التفاح العراقي الصغار، المربى مالته كلش طيب. ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. اول شي نجيب مي حتى من نقشر التفاح، يعني حتى ما يسود لونه، ونخلي عليه عصرة ليمون. نقشر التفاح كيف اللي ما يريد يقشره، بس هو إذا واحد يزيل القشر أطيب يصير. نزيل هذا المكان بهالطريقة، وإذا العود نتركه، يعني حلو شكل العود من واحد يريد ياكلها ويشيلها بالعود. اختاروا التفاح اللي يكون أخضر، يصير طعمه كلش طيب بالمربى مال التفاح. أكمل كل الكمية وأرجع لكم. هنا بعد ما كملت تقشير الكمية كيلوين هنا، راح اخلي شيرة عنا واشوفكم. فانيلا، تردون مي ورد، تردون هيل، كيفكم انتو. صارت الشيرة، انزل التفاح، صارت بهذا اللون نطفي عليها. جتنا الاخيرة من كيلوين تفاح ب1000 دينار. بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن. شوف الكمية اللي طلعت، شوفكم النتيجة. جربوها على هاي طريقتي راح تعجبكم. شوفوا ما شاء الله الثخن عبالك جلي. وسهمكم العافية.